هل تعلم كيف كانت أول 60 ثانية في حياتك؟ كيف كانت؟ وكيف كنت وقتها؟ سنأخذك في رحلة سريعة لتلقي نظرة على نفسك في أول دقيقة من عمرك. يخرج الطفل إلى العالم مغمض العينين ويظل كذلك لساعات أو ربما ليومين أو 3. يفتح عينيه بعد ذلك ليرى الأشياء مهزوزة، وقد يستمر هكذا ل3 شهور، ليس بسبب أنه لا يستطيع الرؤية ولكن لعدم وجود توافق في الحركة بين العينين معا، فكل عين تنظر دون تنسيق مع العين الأخرى. خلال ال3 ثوان الأولى تلتقط أول نفس لك في الحياة، وهذا لأن المشيمة هي من كانت تمدك بالأكسجين وأنت في رحم أمك وليس أتيك. تبدأ مهمتك في هذا العالم ببكاء حاد، حيث أثبتت الدراسات أن بكاء الطفل بعد مولده يساعد في توسيع رئتيه وأعدادهما لبدء عملية التنفس. لم تتوقف لسنوات طويلة قادمة تشعر ببرد شديد، ولذلك يسرعون لتدفئ الطفل على الفور بعد الولادة. جسدك الذي اعتاد دفء الرحم لم يعتد بعد درجة الحرارة الخارجية. يبدأ الطبيب بقطع الحبل السري وغلق زربة طفلك بقطع من البلاستيك، ثم يتم قطع الحبل السري ويترك جزء صغير جدا منه مع المشبكة المرفقة لتعيش لأول مرة بدون المشيمة. سيكون جدك مغطى بطبقة دهنية رقيقة وبسائل سلوى كان يحيط بك في الرحم، وتعمل الطبقة الرقيقة كمرطب طبيعي وتشكل واقي لك من العدوى. في الأيام القليلة الأولى يتم وضعك على بطن والدتك لتضمك، وقد أفادت الدراسات أن ضم الأم لصغيرها بعد الولادة مباشرة له أهمية كبيرة للطفل، فهي تشعره بالدفء والحنان. فهذه الدقائق الأولى قد تغير حياته بالفعل،